والعود أحمد كالعادة. اللي مريض الله يشافيه، واللي صحيح الله يعافيه، واللي راه بلا عمل الله يرزقه الحلال. الله يجعل ربي يرزقنا الحلال. المهم، الموضوع تاع اليوم هو موضوع شفت بزاف ناس في المجموعات يهضروا عليه، هو لاباي وما أدراك ما لاباي. أنا واحد من الناس تجيني الفرحة العارمة كي نسمع كلمة لاباي. الله غالب. نبداو على بركة الله. المهم، عندنا هذا الجدول سميناه على بركة الله ليفري دو باي. ان شاء الله غير ما نكونوش غالطين باش خوتنا لي كونطابل ما يزعفوش منا. بون، عندنا لو كود، لو نون لو برينون، لو كود بار هذا كإضافة جديدة، لو سالير دو باز، لانديمينيتي دو زون، سالير دو باست، سالير دو بوست، باز اي ار جي، روتوني سيكوريتي سوسيال، روتوني اي ار جي، شوماج انتومبيري، وعندنا لو نت تابي. ننجو على سبيل المثال عندنا لو كود تاع هذا الموظف هو ويت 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 ويت. تشوف كيفاش يتغير لو كود بار. نعاودو نكبرو شوية، نزومو شوية باش الناس اللي ما يشوفوش كي حالتي يشوفو معنا مليح. نسيو، راه يخدم ما شاء الله عليه، ما كان له واحد يجي يشتكي، راه يخدم راه يخدم. نجو عند هذا المتحدث يسموه السياسين. السياسين ياسين هذا حبيبنا لو سالار دو باس تاعو نقولو 35000 دينار. لانديمينيتي زون كيما الناس اللي يخدموا في الجنوب تطلع لك 12250. لو سالار دو با سالار دو بوست 47250. لا باز اي ار جي 30747,50. روتوني اساس سيكوريتي سوسيال 4252,50. retenu IRJ 592, chômage intempéré 174,83. le net à payer تطلع لك 42,230. نورمالمون ما راناش غالطين، إذا كاين خطأ ذاك نصحوه، وجل من لا ينسى ولا يخطئ. المهم، نجو نطبقو الأمثلة تاعنا. بون، نسيبريمو قاع هذو هنايا عندنا، نسيبريمو كامل، نخلو غير مثال واحد فقط. المثال نخلو غير مثال واحد فقط. كلير كارتمنت. السالار دو باز اسيدي قلنا راه 40000 مثلا. لانديمينيتي زون مو بروبوزيا 35% من السالار دو باز. شوف المعادلة واش تعطيك. نديرو تساوي، انفاسوها، تساوي لو سالار دو باز فوا 35%. دير اوكي تعطيلك 14000. لو سالار دو بوست يساوي السالار دو باز زايد لانديمينيتي دو زون، تساوي السالار دو باز زايد لانديمينيتي دو زون. لا باز يرجي نخلوها هي التالية، نروحو نسبقوها عند لو روتوني دو سيكوريتي سوسيال. الروتوني سيكوريتي سوسيال واش يساوي؟ يساوي لو سالير دو بوست فوا 9%. سالير دو بوست فوا 9%. نفاسو ونعاودو، يساوي سالير دو بوست فوا 9%. عطاتلنا 4860. الروتوني ايرجي. بون، نعاودو نرجعو لا باز ايرجي. لا باز ايرجي واش قالت لنا؟ قالت لنا تساوي لو سالير دو باز ناقص الروتوني سيكوريتي سوسيال. بون، هذا جدول صغير يعني ما فيهش، ماهوش بيان ديطايي، لكن نحاولوا فقط نقدموا اضافه لخاوتنا. تساوي لو سالير دو باز ناقص لو روتوني سيكوريتي سوسيال. اعطاتنا 35140. الحاله بدات تخشان ولا بدا يخشان ولا يبدا تنقص والمنجل بدا يلحق. لو روتوني اي ار جي، روتوني اي ار جي هو لو بارام اللي خرجته الدوله. نقدروا باذن الله نديروا درس كيفاش نكالكوليها ورقه وستيلو، ولا تقدر ترجع للروتوني اي ار جي، لو بارام اللي ار جي اللي دارته الدوله، ولا عندنا طريقه اخرى وهي داله في لوكاب تعطي لها فقط الروتوني
تعطي لها فقط لا باز يرجي وهي تخرج لك هي تكالكولي مباشرة. هذه كذلك راح نرجعو ليها. لو شوماج انتومبيري، لو شوماج انتومبيري يساوي لو سالير دو بوست فوا 0,37%، تساوي سالير دو بوست، salaire de poste فوا 0,37%. ان شاء الله فقط ما نكونش غلط غير في النسب المئويه، لاني انا اصلا في الحقيقه مانيش كونطابل، انا امتهنتها فقط وما عندي حتى علاقه بالاكسال، حتى انا عمري ما قريت الاكسال وعمري ما دخلت المعهد تاع الاكسال ورايحين نجو نحضروا في ذا الكلام. بون عندنا لو نت ابي يساوي لو سالير دو باز ناقص روتيني سيكوريتي سوسيال ناقص روتيني اي ار جي ناقص لو شوماج انتومبيري ويكماس المنجل يجبد منطف يساوي سالير دو بوست ناقص الروتيني سيكوريتي سوسيال ناقص الروتيني اي ار جي ناقص الشوماج انتومبيري وتساوي. صديقنا هذا طلعت له لاباي تاعو 44898.20. لهنا واش راح نديرو؟ تجي عند كيما هضرنا من قبل، نجو غير هنايا كي تعطينا هذا الزائد الصغيره خلاص تكليكي دو فوا تتعمم المعادله. نجو هنا كيف تتعمم المعادله بصفه تلقائيه. هنايا بون هذو كامل سي دي كالكول اوتوماتيك يتكالكولا وحدهم، انت فقط يكفيك انك تدخل لو سالير دو باز واللي عندهم دي بريم زياده كل شركه واش عندها. نجو مثلا عند بون هذا الاول ياسين باش السيدات كذلك ما يزحفوش. نجو عند الشيخه خيره قال لك اسيدي لو سالير دو باس تاعها معليش هي باش ما يزحفوش منها نعطولها 50,000 دينار. 50,000 دينار لانديميتي زون طلعت على 17,500، لو سالير دو بوست 67,500، باز يرجي 43,925، retenu de sécurité sociale 6,075، retenu IRG 6,676، chômage intempérie 249,075. لو نات ابي طلعت لها 5,449,900 فراك فاصل 25. بالنسبة كذلك